شو اقولك، مبين شكلنا تحرية؟ مش مفروض. مش مفروض. ها؟ هيدي مدام. bonjour madame. اهلا، حضرتكم تحرية؟ كيف عرفتي؟ مبين عليكم. شفت؟ قلت لك، انا قلت لك لو الجرايد افضل، بدك تلبسنا ترانشكوتير. معك حق. مدام بعرفك عن حالي، تحري سري شكري فلان، وحضرته تحري سري شاكر فلاني. اها، شرفنا. عم نسأل عن شخص اسمه رامز زيرقون، بتعرفي شيء عنه؟ رامز زيرقون؟ نعم. لا. اها. لا. رامز زيرقون ساكن هون عندنا بالحي؟ بالحي. وين تقريبا؟ اي بناية؟ ما بعرف صراحة، بهيدي البناية البيضاء. طيب اي طابق فرد مرة بركي؟ ما شو بدي عرفني اي طابق. بالرابع. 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 طيب. ميرسي كثير مدام، عذبناكي. شكرا. لا بس sorry sorry، بس سؤال واحد، شو بو رامي؟ ما فينا، ما بنعرف. لا ما فينا. طب شو بو؟ قضية أخلاقية على جنسية، هيك شيء يعني. أخلاقية جنسية؟ طب مع مين يعني؟ إنه شو، ليه؟ شو القصة؟ ما فينا نحكي طبعا. ما لا ما فينا، مش يلا. ها؟ عم يظهر على مرته. عم يظهر. انا قلت، انا قلت على طول على طول بشك فيك انا. إيه شو؟ شكرا. على طول يعني انه شو صار؟ ما فينا نحكي. كما شو بالجرج مشهور وجوزها شكا. مرته؟ لا، عم مرت واحد ثاني. مرت واحد شكت عليه. من هي؟ ما فينا نحكي. من هي بشرفك؟ ما فينا نحكي. ما فينا نحكي ابدا ابدا، ما فينا نحكي. شو عم تعملي مدام؟ لا بشرفك ما لا. وحده اسمها كلودين. كلودين؟ كلودين وين وين وين؟ لا ببيتهم؟ ما بنعرف. ما فينا، ما فينا. بالبيت عندها يعني، هو اجى؟ لا ما بنعرف، ما بنعرف. ببيتها هي. ايه ببيتها هي؟ ايه ايه. وشو صار؟ فاتوا لقون يعني بالتخت؟ ما لا ما بنعرف. خلص ما بنعرف. خلص ما فينا. بعد بعتي هاي. بالتخت هو. بالتخت؟ هو يا بالتخت. نايمين سوا؟ ما بنعرف. طب please please، بس انه بس تعرف اذا نايمين سوا بس. ما بقى معك؟ لا. طيب شو معي غير شيء؟ شو بدكم، شو بدكم، شو اللي بدك اياه، بس بدي اعرف اذا نايمين سوا. مش معقول، مش معقول اعرف الخبرية يعني، ما اعرف قفلتها، كيف بدي اخبرها؟ please. شو عامله، شو عامله بعدين؟ انا شو عامله؟ نشرب فنجان قهوة سوا؟ سوا؟ هلا بنخبرك على الطريق. بس بتخبروني؟ ايه. عن جد؟ طيب ايه بس بتخبرني ايه؟